وين نجيبها لك؟ ها؟ Oui, d'accord. لا، هو قال لك لازم تجيب. لازم تجيب، شفت كيف؟ لا، دوك نعيطوا للوالد، يمكن يفتح يا السر. ربي، لا يا خويا. يمكن يفتح. أما قلنا ما نديرها لكمش، نروح نديرها لهم في الحومه normal. اه، شوي لا. ما طيحنا الكلمه ما tu vois. نروح نديرها في الحومه. ندير live. اه، مداير live، oui. هذا وين شعلت. تعبت والله. ما باليش في من درتو، لقيت واحد دخل درتو، صافي. هما اللي كوبيو ال réseau هنا. اه، هما. في شغل. لا لا لا. صح، تشوف الخلق الله كله هنا، والله ما غلطوا. تشوف خلق تاع ربي كله تشوفه هنا. هذه قهوة قهوة وحليب، هذه في الجزائر وش تلقاها comme ça. اه، وتدعى مع مين يوليو كيفهم. Déjà بزطبوا. يتلاحوا لهم déjà، يتلاحوا لهم. والله اقسم بالله. ديروها هذه بكري خلاص. ولا ما قادرش ما يوم هذه تعاون الناس اللي يديروا sport ياسر. عم تجي وحده تاع الصباح هنا، شي قام يخرجوا يديروا sport، رياضه، واحدة تاع الصباح. وين راهي؟ وين رايح سيمو؟ احنا ونحوسوا. سلام سليم، الله يسترك خويا عدوله. احنا حواسه حواسه ونولو. لا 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 لا. ماني نسمع عيطيه. اه، دوك طلع الفوق تسمع بيها. مومو قال لي سليم رانا سلام راني جيت. Incroyable, c'est de je pense دوك تدخل هذيك الحكاية اللي حكينا عليها دوك. اصبر اصبر اصبر. Merci de ما كاين حتى مشكل خويا. خاصني فيزا اخويا بشوية الاخضر رشيد. سلام. وبركاته. Gambetta Inter Milan. صورت هنا، صورت لهنا ذيك النهار. تصور؟ لكن دير ما نصورش، انا نصور. Ah oui. Imagine-toi الحديدة هدية كل يوم يجيوها 50,000 باش يشوفوها، 50,000 سايح. يا خويا. وكل تطلع. Bien sûr انا واحد منهم طلعت، انا واحد منهم طلعت حتى لل dernier. بصح الوقت هذاك طلعت انا ب 14. طلعت. دوك ولات 17 اورو، وطلعت على الدروج ب 4 اورو. قدا باش 7 اورو. صافي 3 اورو زادت. تقول راني تما. Programme تاع الزواج. صح، قال لك هذا والله لطفي، هذا قال لك والله تقول راني معاكم، يعني راني تم، راهو هنا معنا. ميرسي خويا لطفي. صافي يحب يقول لك خوك يعرف يصور. اي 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 اي. Dédicace خونا لطفي من الكبار. Voilà. اوه، دخلونا ديناصورات، الله يستر. وين راهم؟ مكتوب ديناصور وشي. هذه تاع قبيل هذه. اوه، الديناصور دخلنا، هربوا برك مالا. Je sais pas, attends attends، شوف واش كتبوا. ارجو ان تعطيني جواب اخي اي ابو. جواب؟ علاش جواب؟ على قال لك بيو تاعكم. ينجم يدير لك واحد اخويا، يعطيوها الورق، يعطيوها الورق ويعطيوها الدراهم ويضرب الدراهم حمر على كان يجري على اوراقه. علاش قفتي كيما هكا؟ ضرب شبيك، ضرب تاعو، عطوهم الدراهم ولاد الحرام. صح كامل يسلمك اخويا. واسمه هذا ال poteau؟ قال لك واش اسمه هذا ال poteau؟ هذا ال poteau اسمه 1 2 3. لا، اسمع اسمع اسمع، شوفوا شوفوا كمل القرايه. عبدو اسمه هذا ال poteau مخلوعين به. وين هذا يا خويا؟ راك تعرف، راك مصور فيه déjà خو، راك مصور فيه déjà. هاك متصور فيه كيما قال لك ورا دارك. اسمع شريكي، les commentaires اللي ما يساعدكش. لا لا، هاي ركبوا في توك توك هذا وش يعيطوا، وش يموتوا عليه الخليجيين. التوك توك. يجري ولا الله الله الله. Mamma mia che bella ragazza، هكا بتاع اخذ لنا tapis، ديروا لنا tapis. كل يوم جديد هنا، كل يوم جديد عندنا، ديما جديد عندهم، ديما ديما يخدموا وما يخدموا بلادهم، يخدموا بلادهم. وقت الصح. انا ما في الروعة ساعتين من هنا، والله عييت نطلع نهار هنا. حراقه في الباركو. نجيبوا مرة جاية الماكلة والهباطه وكذا. ان شاء الله ولا نديروا لها قاعدة شباب. هذم مش حراقه، هذم اللي جاوا دخلوا هنا على من عنابه، من سيدي سالم. مرحبا بيك مومو، قال لك مرحبا بيك. وخرجت. قال لك بصحتكم غيرتونا. ورجع لي مدرون. مولود يا خويا، تقدر تعاوني عندي؟ يا والله ما نقدر حتى نعاون حتى حد اخويا، ما نكذبش عليك. انا نقول لك نجيب لك l'adresse، بصح باش تقول لي عاوني وجيب لي، انا aussi كاني خدام اخويا وما عنديش الوقت باش عندي غير samedi dimanche نريح فيها اخويا. ما نكذبش على حبيبي مولود، انا نقول لك بركة هاو ال dossier وهاو العنوان، تربح صارت لا. هم جاو الحراقه، هم زدموا. شكون معيط؟ الثالث. هم الحراقه. بيا ذاق الامور، توحشت بلاد بلادي، دور باري دور، هودوني للصيف العالي. بيا ذاق الامور، توحشت بنت بلادي، دور باري دور، هدوني لبلادي الغالية. سفينة كبيرة صايقها الشيفور، يا خوتي رانا في غدينا، هديونا لبلادنا دور. بيا ذاق المور. النور. partagez الاولاد صوت هيا كيما هذا خالتي ما تبارطاجيوش. ونزهيكم، رانا هنايا، واللي يحتاج dédicace رانا هنايا. يا خوتو شوفوا الزين اللي راهم قلشين، حنا رانا نشوفوا غير بالعين. هزوا ربكم، هزوا يديكم وادعوا رب العالمين. يا خويا. خليوني نغني هي على وعلى سعدي وزهري وقتا يرتب. هنا اخوكم يا تزيري، واللي يبغي انيس يزوجه ويتهنى. هنا اخوكم صغير، ادعي والرب العالي. dédicace الخوتي en général من ال 48 خوتي، ها هاو معكم السي المدير. من un 48 باش un 49. 48 خويا، احنا عندنا واحد 48، c'est bon. ها من حراقه، ها إيه! ها كوبا pourquoi. عربي نرفزني على بالي. نرفزني والله، درجس كاين امي. هدوني لبلادي، هدوني لبلادي. طرا لك ماشي احنا برك، طرا لك ولد ورسيك باش متربيين. إيه، وش اخوتي. بيه؟ non، احنا متربيين، لاباس. هذاك يكب عليهم الماء، هذاك رايك. يقصر. راه يكب عليهم الماء، لا ماشي يقصر يقصر. إيه، في الصيف. هم حراقه خوتي، هم دخلوها. بس يدك. Salut. Bye bye. L'amour c'est pas facile خويا. C'est pas facile. ركبتها هذه. و l'amour c'est pas facile. نهار اللي اول مرة جيت ركبت ال bateau-mouche من هنا 7 اورو، مع كدا ولا كدا. راني نباصي في الغربة يا خالتي. شحال في عمرك يا سليم؟ ولا وخلا يدومونديو شحال في عمرك يا سليم. سليم قال لكم زوجوني نبرة من محانتي، سليم قال لكم زوجوني نبرة من محانتي. يا خوتي رانا ولاد بلادكم وياه، واللي نغدرو نعاونوه والله ما خسارة فيه وياه. بصح المؤمن يقول لك نبدا بنفسي وياه. هنا اخوكم الزوالي عندي 4 سنين هنايا، لا دار لذراري لا مراوية، لا دار لذراري لا مراوية. قالوا لي اروح تغني وتولي مشهور وياه، قلت لهم الغنى حرام يا خاوتي. مزدموا الحراقه، ها جاو من الالمان ومن الانجليز، ها هذا هو ال bateau اللي ركبته انا، bateau-mouche هذا هو. العربي. هاو جاي هاو جاي، والله ان هذا هو اول واحد ركبته. الجبل وياه، الله يبارك صديقي، صوتك من روعه، ميرسي خويا العزيز. قاعد تقرا تغني وتقرا ولا ما قاعد تقرا في راني نغني ونقرا معاكم يا خاوتي وياه. هذا هو اول bateau-mouche اللي ركبته انايا. و l'Algérie الغالية هو العافية. انايا وتروح تخلص في la caisse هذاك، هاك شوف تخلصوا تما 7 اورو، انا خلصت 7 اورو بصح ما علاباليش كدا ولا درك parce que ça fait longtemps. هاك شوف دوك يا جماعة بدا la queue، ها ويستناو في ال bateau يجي باش وما حلتي. انا ركبت هذا. وخليني نغني يا سليم وياه نفاجي على غمتي. هذا يروح حتى روتردام على بالك. وقلت لك يمشي. يدير بالك بلي capable نطيش روحي هنايا normal. من الناس هاي الناس تتعشى تتعشى. فيلم تورناو هنايا صوتاو منا، يتبعوا في المافيا صوتاو منا. شوف شوف كلش ماشي، كلش ماشي هنا، كلش ماشي، ها كلشي ماشي يا خوتي، ها كلش ماشي. bateau-mouche ماشي، la tour Eiffel تخدم على روحها، ها حديده تخدم على روحها، la Seine يخدم على روحه، مش حتى بحر c'est une Seine، مش حتى ماء مخدوم خادمينه هما. نهر السين كما يقولوا باللغة العربية la Seine. غاني الغربة قال لك غني يا الغربة يا الغربة ما كاينش بلادي. ويا ليلي يا ليلي يا ليلي يا ليلي وما عندي. Bateau-mouche oui. وحاجة في الناس وما عندي علاش نخبي. قلت لك سلام ما كان كيفك. ها؟ قلت لك ما كان كيفك. وما عندي حاجة في الناس. منه bateau mouche ومنه restaurant من داخل، والناس حواسه، والقبطانه ومخلي ال bateau يمشي وحده، والقبطانه تشوف فيه برا. انترنت. لاباس لاباس، هو اللي يحضر يخفف لي ذنبي. وعنا. ها؟ يجي نزيد نشري كي شويه. ما مش حابس. ها؟ رانا جايين، عمر قال لك رانا جايين. ساره تيبال ساره قالت لك عندك صوت مليح. ميرسي اخي تاكل. من حراكه صدموا يا جماعه، بصح الحراكه تاع ما يطولوش، ما يقعدوش، ما يستقروش هنايا. شوف les Algériens pour le فيها قبر منين تسوي يا دوني لبلادي. خويا. يا دوني زيد زيد اعطيه الاخر هذه كاع يحب. شوفوا تفرجوا على الزين، هاي على كل qualité. واش غنقول لكم انايا، هاي la tour Eiffel، وزيد يزيدوا فيها هما محلاهم، الله يبارك محلاهم. هادو ما فهمتش انا، هادو مصنوعين، هادي مصنوعين ولا هادو مصنوعين ولا واش؟ انا ما فهمتش والو انا. شوف يا خويا، العاشق لا يلام لا يلام، والحب مخدر على العاشق وياه، والليك ما تهشي محنة يصبر العذاب. اللي حاب يطلع la tour Eiffel يا جماعه ما يطلعش في النهار، عمره ما يطلع في النهار، parce que ما يشوف والو في النهار. meilleur حاب يطلع la tour Eiffel يطلع لها في الليل باش يشوف باري صح، يشوف باري تاع الصح. طلعوا لها في الليل، jamais يطلع لها في النهار. هادو ما كل يطلعوا ما يشوفوا والو، دنيا ضاويه وسميشه وكذا ما تشوف والو. بصح تطلع لها في الليل يا خويا تحس تعرف قيمة باري، تما تعرف قيمة باري، تعرف قيمة باري. voilà. لا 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 لا. زين يا زين. تصوروا في l'autoroute. لا هذا داروه exprès، خرج directement على كونكورد على سبة circulation باش ما يديرش هنا يقفلوا الدعوة. هنا 16e في l'autoroute بعيدة، 16e périph بعيدة. هذه ما كانتش، هذا داروها هنا واحد العام ولا عامين. Avec précision, premier, اي هيا صورني كده. وينك؟ كرهتي العيب. normal عادي. عجبتك؟ كاين عندك ما تشوف الزين هنا. اصلا ناخذوا لها صوره. Très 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 charmant, très sexy, mamma mia, mamma mia. Mamma mia, mamma mia. اخويا كملتي زهر اللي بالزين. عندي زين. قال لك خالد، قال لك كملتي لنا بالزين. لا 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 لا. السلام عليكم، واش من هادي خويا؟ راك في la tour Eiffel، راك تشوف la tour Eiffel زعما كادنا. كادنا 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 كادنا، سحورات سحورات. داير كيف تقدر même هنا سيكم دايرينها. خويا كملتينا بالزين. سارة قلت لك حال داير حالة. Normal normal. قبلوها هذه راح يديروا هنا حاجة. راح يديروا حاجه. سير هنا كاينه حاجة راح يديروها مليحه، او كل يوم يديروا حاجة جديده، كل يوم. حاجة اللي. ديما جديد ديما جديد ديما جديد. 14 14 هذا في الشهر كاينه حفله. شوفي la scène. استنى، اصبر اصبر اصبر، 14 juillet، oui، يديروا يعملوا les artifices. يجيبوا او روعه les artifices le 14، oui. او سهره ما تشبعش هنايا، ما يخليو حتى واحد يدخل هنا، يروحوا كل هيك اللورة. انا نتفرج عليهم من الدار. او لا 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 لا، واش هي هذا؟ شوفوا البوبيات، الله يبارك، بوبيات تصور في بنتها مع la tour Eiffel، وانا يما صورت لي مع الفرمليه كي كنت صغير فيتا ميمة. ساعتك خويا، الله يسلمك. سارة شبعة ضحك. تحكي. داوي داوي خويا. تحكي وانا محموم من بلاد لبلاد. والله ما قريت اخويا محمد، غير كي نحط عيني برك مع التليفون parce que ما نقدرش نخلي الزين ونقرا les commentaires. يا مناس les commentaires ماهمش هاربين، بعد نقراهم كي يخش للدار. حسن، السلام ورحمة الله وبركاته. اياش اياش. شوف هادو من جاو، طهروا هادو، طهروهم وجابوهم. هادو ما تيكام. شوف اللبسة، يلبسوا لبسة واحدة ويجي style خويا. يا خلينا. طاطا. طاطا ولا بالدالة. يضحكوا يضحكوا في normal عادي هم. بس توصل الساعة. لا والله والو، اللي كنت عايش معاها كيما هادي ناتالي سيبي راه. منظر مليح من هنا، هكا منظر مليح. كيما قلت لك مادام قبل هكا كان راح يديروا les artifices، هاو جابوا السوميرو، ها الكاميون تشوف روح. شوف شوف. قرانا وقتها الهضرة بالك. لا مدايرين برك واحد mais بصح هنا راح يديروا شو واحد قفلوها وجابوا les tentes صافي. هنايا راح يديروا les artifices، c'est bon. هي 14 شهر حبيبي، 14 عندنا حفلة كبيرة. كي نقول لك صديقي نقول لك oui 14، oui. جميع واحد ساكن في باريس le 14 يجي يسهر هنايا. السهرة للصبح. يجي يسهر هنا، هنايا حكمه كبيرة. فين ليكم هاي عروس وعروسه. Oui. صور لهم عروس وعروسه، تقول لهم ما يحبوش بالك non. شكون يحبوا يصور لهم؟ سيدي شينو. نزغرت. عروس وعروسه هليله القلوب محروسه. خير كبير يا خويا. اي خبير كبير يا راجل. قلت لك خير كبير. والله يا خويا غير تسلك راسك، واحد يكذب عليك اللي يقول لك نوري لك. اذا تعرف تقرا شوية français اللي يوري، ما تحقش اللي يوري لك. oui خويا، او تجي هنايا وتفهم وحدك، تفهم وحدك كيف تعرف كيف واش قاعد يدور وحدك، واحد ما ينعت لك بعد. اي شيء بعد دريمية روحوا. معك، السلام عليكم. طلياني يا خويا، اسبانيولي. قبل شنو بصحتكم، ربي يدوم يسلمك، الله يسترك. شريسة، السلام ورحمة الله وبركاته. Pardon. Voilà. ودونا اي العرب. اخويا خدم كارطه دي على photocopie و carte vitale من هنايا، تدخل تخدم معاهم direct، تجيب الاخر تشري كلاب من الناس تاع خدمة من هنايا. فعلا انا نعيط طيب تهلا. سلام. سلام سلام. هذا اول مرة دخلت طريق جيت هنا زدت جيت شوف دار زمان وزدت. Normal، c'est عادي. والله ما نعرفه. عادي عادي عادي. والله ما نعرفه، والدار عطيها لي واحد امانه، وقلت له خويا، قلت له راني نلقاك ما حبيب والله راني نبيت، قال لي بيت انا روح، والله غير بيت والله غير بيت 3 ايام هو عندي. ايه. وخابته والله غير قعدت 10 ايام هي عندي والله. دار زمان ها عندي 4 شهور ما شفتوش. قفز على روحه. والله غير جا من اسبانيا. وين خفز؟ واش خفز؟ اسمع فيه قال لك ندوب الكارطه وما نعرف. دير كامل يهضر برك. يخربط بركة. صغير 16 في عمره 19 سنة. قول له ايه بركة. قول له ايه برك، واش تقول له مسكين سيد صغير. قول له روح عنده من هناك. مازال live. اسمع دوك نكوبيو live parce que هبطوا ولات غير 16 parce que ما قاعدش نقرا في les commentaires تاعهم. خويا زيد اي دوك je te laisse.